نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه، الإسلام الوسطي المعتدل المنفتح على العالم وعلى جميع الأديان وعلى جميع. وأنا الآن مع الإسلام المعتدل المنفتح على العالم الوسطي الذي نادى به سمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان. نعم، هذا الموقف ليس بغريب لمن يعرف لعب السعودية سابقا من تحت الكواليس. الأمر الذي تغير في عهد ولي العهد السعودي محمد بن سلمان ووالده الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود هو أنهم أصبحوا يلعبون على المكشوف فوق الطاولة ويقدمون أحجار الخيانة علنا على رقعة الشطرنج، لكنهم في الحقيقة إنما هم يقومون بعملية تتميم وتتويج لما قام به والدهم عبد العزيز آل سعود. بدأ عبد العزيز آل سعود بوضع حجر الأساس في القضية الفلسطينية بالتوقيع للمندوب البريطاني بيرسي كوكس بإعطاء فلسطين للمساكين اليهود، وجاء في نص الوثيقة: بسم الله الرحمن الرحيم، أنا السلطان عبد العزيز بن عبد الرحمن آل فيصل آل سعود أقر وأعترف 1000 مرة لسير بيرسي كوكس مندوب بريطانيا العظمى لا مانع عندي من إعطاء فلسطين للمساكين اليهود أو غيرهم كما تراه بريطانيا التي لا أخرج عن رأيها حتى تصبح الساعة. انتهى. كنا سابقا نكذب مثل هذه الوثائق، لكن لما رأينا اليوم مسارعة السعودية للتطبيع مع إسرائيل وسمعنا رئيس أمريكا ترامب يؤكد أنه لولا السعودية ما كانت إسرائيل، فهمنا أن المملكة العربية السعودية إنما قامت لحماية إسرائيل والحفاظ على مصالح أمريكا في الشرق الأوسط، خاصة النفط مقابل الحماية والحكم.